السلام عليكم أصدقائي زملائي، بنرحب فيكم بحلقة جديدة من المعرفة التمريضية. ومنهنئ الجميع بقرب حلول شهر رمضان المبارك، أعاده الله علينا وعليكم بالخير واليمن والبركة. بهاي المناسبة بدنا نتطرق لبعض المواضيع الهامة اللي بتهم المجتمع بشكل عام، اللي هو موضوع بعض الأمراض المزمنة وأداء فريضة الصيام. لكن قبل هذا الشيء لا تنسوا الاشتراك والمتابعة بالقناة لحتى نعم الفائدة على أكبر قدر ممكن من أفراد المجتمع إن شاء الله. صوموا تصحوا، هاي الدعوة النبوية الشريفة اللي صحت الروح والجسد، اللي رسولنا الكريم أطلقها منذ أكثر من 1400 عام. وما زال الأطباء والخبراء إلى يومنا هذا عم بيحاولوا اكتشاف أسرار هاي الفريضة الصحية وفوائدها الطبية جسديا ونفسيا. طبعا نحن من خلال دورنا التثقيفي والتوعوي بنحاول نحن نوضح بعض الجوانب الصحية والطبية، طبعا خاصة لأصحاب الأمراض المزمنة مثل أمراض السكري والقلب وضغط الدم وغيرها من هاي الأمراض. إن شاء الله نحاول نغطي أكبر قدر ممكن في هاي المحاضرات. أولا، مبادئ أساسية. لازم قبل القيام بأداء فريضة الصيام ضرورة مراجعة الطبيب المعالج قبل البدء بالصيام. ثاني شيء الالتزام بتعليمات الطبيب المعالج. ثالث شيء أيضا رصد الأعراض المصاحبة للصيام، الاسترشاد بنصائح المعالج الطبيب المعالج حول هذا الشيء وغيرها من نصائح والإرشادات الخبراء في هذا المجال. طيب، الداء السكري مثل ما بنعرف يعد من الأمراض اللي بيعاني منها الكثير في عصرنا الحالي، كبار وصغار، لأسباب عديدة ممكن يكون أبرزها العادات السلوكية والغذائية الغير صحية، آه، نظرا لتأثر ارتفاع وانخفاض سكر الدم بكل ما نحن عم نتناوله من طعام وشراب في التو واللحظة. فالمريض السكر هو أكثر المرضى حاجة إلى النصائح والإرشادات الطبية عند صوم شهر رمضان المبارك. وانطلاقا من هذا الشيء نقدم لكم بعض الإرشادات الأساسية لمريض السكري في شهر الصيام. أولا، غالبا بيحتاج مرضى السكري لإجراء تغيير في كمية ونوع العلاج اللي بيستخدموه خلال شهر الصيام. إذن لذلك يجب على كل المرضى استشارة الفريق الطبي القائم على علاجهم قبل البدء بالصيام، للتأكد من أنه ما عندنا مانع صحي بيعيق الصيام، ولحتى نضع خطة علاج مناسبة لكل المريض. يعني بتختلف كل حالة كل مريض عن المريض الآخر. ثاني شيء في عنا أنه كل المرضى السكري بحاجة انه تاكدوا من اجراء إن انتظام نسبه السكر اثناء ساعات الصيام باجراء تحليل باجراء تحليل سكر الدم، طبعا بشكل خاص في الايام الاولى، في الساعه الاولى للصيام، قبل صلاه الظهر، قبل صلاه العصر، قبل الافطار في المغرب. هذا الشيء نحن نحاول نراقب هاي النتائج اللي حصلنا عليها، ومن خلال اطلاع الفريق الطبي القائم على علاج المريض بيقدر التعديل المناسب على جرعات العلاج، بحيث ما يصير في عنا آه، مشاكل أو اضطرابات في نسبة السكر عند المريض. أيضا ثالث شيء، يجب على جميع مرضى السكري الالتزام بالنظام الغذائي المحدد لهم من خلال تناول 3 وجبات، اللي هي وجبة الإفطار، وجبة خفيفة في منتصف الليل، وبالإضافة لوجبة السحور. طبعا يوميا هذا الشيء، والامتناع عن الأطعمة اللي ممكن تحتوي على قدر كبير من السكريات البسيطة والدهون المشبعة اللي ممكن تؤثر سلبا على نسبة السكر في الدم. أيضا النقطة الرابعة اللي لازم نحكي عنها أيضا، يجب تناول أكبر قدر ممكن من السوائل اللي ما بتحتوي على سكر. كما يجب أنه بالإضافة لهذا الشيء عدم البقاء طويلا، أو أنه بذل مجهود بدني كبير في الطقس الحار، خاصة تجنبا لعملية فقدان السوائل اللي ممكن تصير عن طريق التعرق أثناء ساعات الصيام. طبعا
ينبغي ويجب على جميع المرضى السكري الصائمين الاتباع الهدي النبوي القائم على تعجيل الإفطار وتأخير وجبة السحور إلى ما قبل آذان الفجر. النقطة الخامسة اللي لازم أيضا نحكي عنها اللي هي النشاط البدني المعتدل أثناء النهار مع الخلوة طبعا للراحة والسكينة في فترة ما بعد العصر وقبل المغرب. النقطة السادسة أيضا لازم نحكي عنها إنه ما لازم نتردد أبدا في إنهاء الصيام في أي وقت في حال حدوث انخفاض حاد في هبوط سكر الدم إلى ما دون 60 ملغ في الديسيلتر، حتى في حال عدم الشعور بأعراض انخفاض سكر الدم. فهي الحالة بتستوجب حدوثها عند حدوثها إنهاء المريض للصيام فورا دون تردد. لازم نقوم بالإجراءات من خلال تناول شراب يحوي على سكر وتكرار هذا الشيء حتى تعود نسبة سكر الدم للمستوى الطبيعي. لازم نعرف أسباب حدوث هاي المشكلة ونناقش هذا الشيء مع الفريق الطبي المعالج لحتى نمنع تكرار هاي الحالة. لازم أيضا نراقب سكر الدم أثناء ساعات الصيام لحتى نتعرف على هاي الحالة قبل حدوثها وعلاجها بشكل مبكر، طبعا مع ملاحظة أنه بعض مرضى السكري وخاصة من النوع الأول الشبابي اللي بنسميه ما بيشعروا بأعراض الانخفاض، ويتوجب عليهم إذا أصروا على الصيام إجراء تحليل سكر دم عدة مرات يوميا خاصة في النصف الثاني من النهار، أي كل ما اقتربنا من المغرب. النقطة السابعة لازم أيضا نحكي عنها اللي هي الارتفاع الحاد لنسبة سكر الدم إلى 250 ل 300 ملغ في الديسيلتر. هذا بيحدث لكثير من المصابين حتى في حال عدم الصيام، والأرجح أنه ما بيستدعي إنهاء المصاب بالسكري لصيامه. طيب طبعا هذا الشيء إلا إذا كان مصحوب بأعراض مرضية، ممكن الشعور بالإرهاق وكثرة التبول أو ظهور الأسيتون في البول أو ارتفاع نسبته في الدم، أو كان ارتفاع سكر الدم بسبب إصابة المريض بمرض عرضي آخر حاد. فهاي الأمور كلها بتستوجب إنهاء الصيام. طيب إذا عند ارتفاع سكر الدم فوق 300 ملغ في الديسيلتر فإنه في هاي الحالة بيستوجب الحذر وتناول جرعة الأنسولين السريع الأكترابيت اللي نحن بنسميه في المفعول. طبعا إعادة التحليل خلال نصف ساعة إذا لم تنخفض النسبة بعد أخذ جرعة الأنسولين أو إذا ارتفعت أكثر، فإنه في هذه الحالة يجب إنهاء الصيام وتناول سوائل ما بتحوي على السكر والتوجه لأقرب مركز طبي صحي أو مستشفى إذا صاحب طبعا هذا الشيء أعراض مرضية أخرى. طيب النقطة التالية اللي بدنا نتطرق لها اللي هي موضوع المضاعفات. طيب شو هي المضاعفات اللي ممكن تصير أثناء قيام المريض السكري بالصيام؟ ممكن يصير عندنا فقدان السوائل والتجفاف. طبعا المصاب بداء السكري معرض أكثر من غيره لفقدان السوائل اللي بالنهاية ممكن تؤدي للتجفاف. لذلك بهي الحالة بننصح مرضى السكري بإكثار من شرب السوائل الغير محلات الغير حاوية على نسبة سكر على السكر عفوا بعد الإفطار، وعدم التعرض لأشعة الشمس أو القيام بأي مجهود بدني كبير خلال فترة النهار اللي هي فترة الصيام. نقطة تانية اللي هي الارتفاع الحاد في سكر الدم ممكن تصير كأحد من المضاعفات. لما بتصل نسبة السكر في الدم إلى أكثر من 250 ملغ في الديسيلتر ممكن قد ينتج عن هذا الشيء أعراض ارتفاع سكر الدم مثل التبول بكميات كبيرة، الشعور بالعطش، فقدان الشهية، الدوخة، الاضطراب في الرؤية. هاي الأمور كلها بتعد كارتفاع في نسبة السكر في الدم، علامات على هذا الشيء. الشيء الثالث ممكن يصير كمضاعفة للصيام عند مريض السكري اللي هو الانخفاض الحاد اللي ممكن يصير في سكر الدم لما تصل نسبة السكر الدم إلى 70 ملغ في الديسيلتر أو أقل من هاي النسبة. هذا الشيء كمان بينتج عنه أعراض انخفاض سكر الدم اللي هي ممكن تكون الشعور بالجوع، اللي ممكن يكون الدوخة، الشعور بالتعب والإرهاق بالإضافة إلى الرجفة، التعرق، القلق والتوتر، عصبية، عدم تركيز،
التشنجات، ممكن تصل حتى لمرحلة إغماء عفوا. فهي كلها منها علامات انخفاض الحاد في سكر الدم. طيب، نقطة ثانية بدنا نحكي عنها اللي هي أدوية السكري والصيام. طيب، للجانب حكينا في البداية أنه لازم ضرورة زيارة الفريق الطبي القائم على العلاج المريض قبل بدء الصيام لإجراء التعديل المناسب على الخطة العلاجية قبل وحتى أثناء وبعد شهر الصيام. بالإضافة لهذا الشيء، فعلى المريض أيضا أنه يعرف كيفية تأثير الدواء اللي بيستخدمه على سكر الدم ومدة ذلك التأثير. طبعا معظم مرضى السكري نتيجة الحالة المزمنة على تعاطي الأدوية بصير عندهم ثقافة جيدة نوعا ما حول الأدوية. طبعا هذا الشيء بيساعدهم في السيطرة على نسبة السكر في الدم والإكمال الصوم دون التعرض للتقلبات الحادة في نسبة السكر في الدم. أولا، في عنا الأقراص الفموية الخافضة لسكر الدم. بهاي الحالة بنقسمها لقسمين. ممكن التقسيم أولا المجموعات اللي ما بتزيد من إفراز الأنسولين، أو المجموعات التي لا تزيد من إفراز الأنسولين. وبالتالي هاي المجموعة من غير المحتمل أنها تسبب انخفاض في سكر الدم أقل من المعدل الطبيعي أثناء ساعات الصيام. وبهاي الحالة لا توجد حاجة لإجراء تغيير في جرعتها اليومية. من الأمثلة على أسمائها التجارية الميتفورال، اللي هو معروف كمنظم لسكر الدم وليس كخافض بين أفراد المجتمع. المجموعة الثانية المجموعات اللي بتزيد من إفراز الأنسولين، وهاي بتسبب انخفاض في سكر الدم دون المعدل الطبيعي. بهاي الحالة بيلزم إجراء تعديل على جرعتها اليومية، طبعا بناء على رأي الطبيب المعالج. من أمثلة الأسماء التجارية عليها الدياميكرون أو الجلوستات وغيرها من الأدوية الخافضة لنسبة السكر في الدم. ثاني شيء، الأول كانت الأقراص الفموية القائمة على علاج النوع الثاني في لسكر الدم. الثاني الأنسولين القائم على علاج السكر الشبابي أو النوع الأول. تختلف أنواع الأنسولين المستخدمة في شدة ومدة تأثيرها أثناء ساعات الصيام، إلا أنه جميع أنواع الأنسولين يمكن أن تسبب انخفاض في سكر الدم أقل من المعدل الطبيعي. وهذا الشيء بيلزم على المريض استشارة الطبيب لإجراء التعديل المناسب على نوع وكمية جرعة الأنسولين قبل البدء بالصيام بيوم على الأقل. طيب، هون بدنا نحكي عن بعض النصائح الغذائية العامة لمرضى السكري المقبلين على الصيام. أولا، لازم نحرص الحرص التام على اتباع السنة النبوية كما أسلفنا قبل قليل، بتعجيل الإفطار وتأخير وجبة السحور إلى ما قبل صلاة الفجر. ثاني شيء، تناول أكبر قدر ممكن من الماء أو السوائل الغير المالحة أثناء الليل لنتجنب الدخول في حالة التجفاف أثناء النهار. ثالث شيء أيضا اتباع السنة النبوية في الإفطار ب3 تمرات، مع ملاحظة أنه هاي الكمية بتساوي وحدة فاكهة، ولازم نحسبها أيضا ضمن السعرات الحرارية المسموح فيها ضمن البرنامج الغذائي. طبعا الأخصائي التغذية بالتنسيق معه ممكن يوضح لنا هاي الجوانب كلها. بالتعاون أيضا مثل ما حكينا أنه نوزع كمية الطعام مع أخصائي التغذية، نوزع الكمية المسموح بها على وجبتين، الإفطار والسحور، مع إضافة الوجبة الخفيفة في منتصف الليل كما حكينا كما أسلفنا وتطرقنا لهي النقطة. نتجنب الأطعمة اللي بتحتوي على السكريات البسيطة، ونتناول النشويات اللي بتحتوي على الألياف الغذائية مثل كأمثلة عليها الخبز الأسمر، البقوليات. هاي المواد الغذائية بتبطئ من سرعة ارتفاع سكر الدم بعد أكلها. أيضا يفضل استخدام الفرن بدل من المقلاة لتحضير أنواع الأطعمة اللي بتكون مطلوبة ومرغوبة في فترة مع بعض الإفطار، مثل السمبوسك والمعجنات الأخرى. ممكن بهي الحالة نستعمل الفرن بدل المقلاة لتحضيرها. أيضا نستبدل
الأنواع الأطعمة الدسمة اللي بتحتوي على كميات كبيرة من الدهون مثل اللحوم والألبان كاملة الدسم بأنواع الأطعمة اللي بتحتوي على كمية أقل منها. طبعا بالنهاية هاي المحاضرة نشكر الجميع على المشاهدة، وما ننسى الاشتراك والمتابعة لحتى نعم الفائدة المرجوة على جميع أفراد المجتمع. وكل عام وأنتم بخير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.